وسوف آمر بإيقاف العقوبات ضد سوريا لأعطيهم فرصة رائعة. مبروك للشعب السوري أجمع، مبروك للسوريين داخل سوريا وخارج سوريا، مبروك لكل حر وشريف بيريد الخير لسوريا وبيتمنى لها الخير لسوريا. مبروك يا ثوار سوريا، العقوبات انشالت بتأكيد من ترامب، يعني تم رفع العقوبات عن سوريا. بس أنا ما بنسى شغلة وحدة، ما بنسى حركة محمد الأمير ابن سلمان. لك بهالحركة هاي بتحس انه العقوبات انشالت عن بلده، ما انشالت عن سوريا. بتحس بهالحركة هاي انه شقد تعب وشقد حاول لأجل سوريا ولأجل السوريين ولأجل انه يكون معهم ولأجل انه يكون جنبهم. الحمد لله يا رب العالمين انه سوريا اليوم رجعت لحضن العرب. سوريا اليوم هي بكنف العرب، والعرب هني سندها وعزوتها، وهني يلي جنبها، وهني يلي فرضوا على أمريكا أن تشيل العقوبات. ولك الله محيي أصلكن، ولك الله محييكن السعودية وزلم السعودية وأحرار السعودية. ولك هاي الفرحة ما في بعدها فرحة، لا والله.